نتفرج على اريال. صباح الخير، خليني نبدل دبشي ونشوف امي واخواتي. عسلامة ماما، عسلامة. شنو ترى؟ نشوف خويا تو. يا سلامة، سلامة. شنو تحب؟ علاش ما دقدقتش؟ سامحني هذه ماشي، يصيرش. شنو تحب؟ شنو ليش شنو تحب؟ وين اختك التوأم؟ اي عندك خوك الكبير، معناه لازم تحترمه، حتى انت تحترمني. ها، حتى انت لازمك تحترمني، صحيح؟ باش تحب حتى شيء. ما جاي باش تلعبوا معايا ولا لا؟ شنو نلعبوا مثلا؟ اي لعبة حلوة مزيانة، معناها سمحة. لا لا لا، بحبش اني تو نلعب. اي هيا هاي نشوفوا اختي الثانية. هاي وين تخباو؟ نعرفش وين، نعرفش انا وين تخباو زعما، نعرفش كلهم متخبيين غاديكا. يعني تو نتخبى ورا الماكينة هذا نتخباو. لا لا لا، نشوف وين. 1 2، لهنا شو اسمه غاديكا فما حضرة، لازم نحن نتخباو مش نفس الشيء. اي فيش تعمل لهنا؟ فما حد يتخبى لهنا؟ شنو هو هذا؟ للحق فيسا استلقاه. اني ايش اتخبى في التواليت؟ اكيد ما حتى حد باش يدخل غاديك. وانت وين؟ انا باش نتخبى مع اختي، باهي باش نتخبى لهنا. باهي شو سكر باب على روحي باش ما حتى حد يعرف. باش نقعد لهنا اختي، باش نقعد معاك. باهي 9 10. شديتك. فما حد يتخبى لهنا؟ فما حد يتخبى لهنا؟ فما حد يتخبى لهنا؟ يجي هاي نمشي. هاي فما حد يتخبى؟ بالله بلاش نسألك سؤال، فما حد يتخبى وراء الكرسي في الاسانسور؟ هاي مش نلوج، يجي نلوج مع بعضنا. يجي ماما. نعم برا عاوني بربي، مسالش تعاوني، خاطرك شيني تعبانة وتعرفني عاد. اي بوك جاي قريب يجي. باهي يعني ماشي نتعاون. طيب برا، طيب كسكتي اي حاجة. ماك باش تتخبى، مش ماكش باش تلوج معايا. لا امي قالت لي عند طيب. لقيت حد لهنا من داخل، لقيتك. لا لقيتك يا عمران. ايه يا عمران؟ باهي واش تعمل؟ نعاونك؟ ايه عاوني عاد، سامحني عيطت عليك. ميسالش. ماشي نلوج. وين فما غاديك شعر ظهر لي هنا. لقيتكم. لا عاد واضح من شعركم. مازالت زوز. شنو اخر زادت؟ مازالت زوز، مازالت زوز. زعما هي هنا. ايه شديتك. فما حد يتخبى في التواليت. اني في بالي ماكش باش تلقاني. لا باش نلقاك. باه نطيبو تو. ميسالش. نعرفش. سامحني عيطت عليك. ميسالش. سامحني باش نعاونك، باش تسامحني. ليش سامحتك؟ هاي باهي هاي. تعبنا. لقيت حد؟ لا، لقيت زوز، ما زلت لنا واحدة منعرفش شكون. هاي باش يجيبوكم برا. طيبوا كلكم برا. باهي. السلام عليكم. وعليكم السلام. عسلامة بابا. شنو فما حفلة؟ باهي، غدوة في الصباح 8 متاع الصباح، نحبكم حاضرين على خاطر حفلة متاع بنية ووليد. باش نشوفوا توأم، باش نشوفوا هما توأم صح؟ اي هما توأم. هاي باش نرقدوا نمشيو، هاي نمشيو نرقدوا. قيمنا. لحظة، شوف قيمني. بعد نشوف، أول ما نقوم نشوفكم كلكم حاضرين. باهي. هاي نمشيو نرقدو. اي هاي باي، يلا ارقدوا. هاي باش نسكروا، هاي نمشيو باي، نمشيو ورقدوا. باهي. كل واحدة تمشي لبيتها، تقعد ترقد في الفرش. أنا مشيت ترقدت. هاي ماشيين غاديك، نحنا فوق طابق الثاني والثالث. هاي يجي. هاي هاي. ما يكفيش الكراسي، ما يصيرش. هاي هاي مش نسكر بيبي اللي سكرته. نمشي ونرقدو، شبيكم هك؟ نحن ماشيين باش نرقدو الفوق صح؟ اي وين؟ هاي وين كنت؟ تخبيت واحد تحت الفرش. يا ما شفتوش. هاي عاد نمشيو نطلع فوق. هاي نمشيو نرقدو. هاي هاي وصلنا. هاي هنمشيو. كيفاش جا الخدمة؟ باهية. يعني باش نرقد، باش نلبس دبشي ولا منلبسش؟ منلبسش غدوة، خلي هاي نخلي نرقد. هنبدل دبشي ونرقد. هاي نرقد مع بعضنا. قوم قوم، هاي حضر بناتك برا. قوم حضر بناتك. ليه؟ عشان نمشي باش نحضر بناتي ولادي. هاي هاكا هو ماشي نرقد ونلقاكم حاضرين. خليني نبدل دبشي. لا باش نلبس هني، وانا نقول خليها من بعد اني اخر وحدة. هاي قوموا. قمت. قوم. قمت. هاي البسوا. هاي باه تلبسوا، نلقاكم حاضرين. نلقاهم حاضرين اذا قايموا هذوما. هاي قوم. هاي رغد غيداء قوم. اوه شنو هذا اللي قيمني؟ هذا ال réveil. Réveil انتي حطيتي باش يقيمك. اي به. هاي قوم من غير ما نقولكم قوموا. اي نحن قمنا من تليفون، شو اسمه، من تليفون اختنا اكيد. باهي. انا ماشي باش نمشي نقيم اختكم اللي ذيك ونجيكم. راني ماشية. هيا قوم. قمت، هاي صحيت. هاي بدل لبسك، اختار لبس بنفسجي او وردي، او بنفسجي وردي وازرق. ازرق هو الوليد، تعرفي انتي. اي صح، بنفسجي بنية ووليد، يعني توأم بنية ووليد. شنو تتوقع انت، بنية ولا وليد ولا كم؟ باهي، نسيت ما قلتش البنية الاخواتك، نسيت شو ما تعرف. اش نقعد، اش نقعد، استنيها. هاي نلبسو، اني باش نلبس وردي. باش نختار اخت، ان كل باش يجي اختين بنتين، واني باش نختار ازرق. هاي اني بنفسجي. ايه مش نفس الشيء. احنا مش توأم. دي ازرق، لا اني وردي. بنت ولا ولد؟ نعرف نفكر. كوني فكرت بني وليد. يعني نلبس هذا. هيا نمشيو. هيا لوسي، هيا نهزو لوسي. نهزو لوسي. هيا نمشيو. الو صاحبتي اليوم كان علق عليها، علقت. هاي هاي هيا هاي نمشيو. هاي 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 يجيو، هاي جايين. يا رب ايش بيهم يطلبوا يعاودوا. نجيبوا لوسي معانا. عشان نجيب لوسي. لوسي شو نسموها؟ سوسو، ندلعها سوسو. به نعيطولها سوسو. هاي نمشيو كوم، هاي يمشيو يجيو، احنا حاضرين. انتم ولاد كيفي؟ واو توأم، ماتشي ماتشي. اصلا نحنا توأم. هاي نمشيو. انتم ولاد مش بنات. علاش مش بنات؟ على كيفنا نحنا. نحن نكره البنات اصلا، نحب نتمنى يولي عندنا اخ اخي. انا لبسنا نمشي باش نشوفهم حاضرين ولا لا. ما شاء الله حاضرين كلكم. هاي نشوف توا الاخت لوطة. ما انتي حاضرة زادة؟ اي اني حاضرة زادة. به لابسة وردي كيفي. هاي نشوف. هاي طبيبة جيت عالسلامة. شنو حوالك؟ لاباس؟ يعني نعرف شكون ف مش باش نقول. هاي نمشي. هاي نمشي. هاي نمشيو. أنا نقعد لهنا، مانيش نقعد لهنا. باهي أني نقعد لهنا. أني بنية وأني بنية. هو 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 وليد مش كيفي، ميسالش. هاي نمشيو. أنا وليد مش نقعد هنا في الوسط. أني نعرف أما مش نقعد معاكم. نعرف بنية ولا وليد ولا بنية وليد. هاي أنا نعرف حتى أني، أما شو نقول النتيجة بعد ما يجوا صاحباتهم صاحباتكم واخواتكم أهلكم هكا. باش نقعد وحدي، باش ناخد هذوما. كان زوز معناه بنية وليد. كان وحدة معناها بنية، كان واحدة زوز ولاد هكاك. باهي باهي، مو نعرف توأم زوز. ايه مش مدينة. اني وليد. اني بنية طبعا. طاقة كيبوب باش يجي زادة. طاقة كيبوب زايد زادة. مش نقعدو نحس انه بنفسجي اكثر. ده. السلام عليكم مدام، انا بدخل. ممنوع الدخول الا ما تلبسي لبسة اللي تلبسها وردي او بنفسجي او ازرق. ليه مش خليها تدخل عاد؟ علاش مش قلت ممنوع؟ ليه مش ممنوع؟ مسموح. باهي ايش تفضل ربي خليها تدخل. يلا مدام انت شكر. انا ما عندي فلوس انا عشان اشتري. لا مش ايش، ادخل ادخل ادخل. اي خليها باهي، خليها كما ما قلتك. ليه يلا يلا مدام جلسي. انت تقولي انا اعرف بس كنت اتوقع بنت. انت تعرفي؟ ايوه okay. انا شو نقول؟ نهاية. سلامة عسلامة عسلامة حماتي، شنو أحوالك؟ لاباس؟ ايه لاباس. باهي شنو باش تقولي؟ جاي جاي. عسلامة ماما، شنو أحوالك؟ لاباس ولدي، شنو أحوالك؟ استناني عاد، وين ابوك؟ عسلامة بابا، شنو أحوالك؟ لاباس؟ شنو شو عسلامة عسلامة. نقول بنية ووليد. بويا غادي هنا جاي، بويا جاي حتى جاي فرقة كيبوب. يا فرقة كيبوب اللي نحبه، يا ماني ما صدقش. مش نختار هنا. هنا ونغادر هنا، نغادر هنا. هادية أختي جت. لحظة مش نقدر. هاي نشوف، هاي نشوف لأختنا عاد، أختنا هاي نمشيو. عسلامة بنتي، عسلامة. يعني شو نقول؟ وليد وليد. ايه طبعا وليد. باهي هنمشيو. اني وليد، اني وليد. خواتي جاو وبنات وخوات. اني شو نقولو؟ اني مش ليش نحتفل معكم؟ هي ميسالش. هاي نمشي نختار وليد. عاش نختار وليد؟ باهي توا 1 2 3 3. بنية وليد البنفسجي ربحوا. ياي بنية وليد، نحن ربحنا، نحن ربحنا. شفتوا نحن ربحنا. هاي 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 نحتفلوا كلكم، هاي نحتفلوا كلكم. هاي أنا مش مصدقة، عندي اسمين بنية وليد. شو نسماهم؟ شنو وش نسماهم؟ نعرف، اما نحن ربحنا، ياي باش نحتفلوا. هاي هاي باش نحتفلوا، هاي يجاو، هاي نحتفلوا. ايش؟